شلونك حبيبي؟ خير، وانت سالم؟ زينين زينين. الله يسلمك يحفظك. معوض، صورتك اذتنا ودمرتنا، كل ساعة واحد طالع قايل هاي مالتي. يابا، انا عندي فوج كامل يشهد انه هاي صوت. نعم، يمك صوت جاي يطلع، يمك صوت. ها؟ اكو صوت يطلع يمك جاي. ايش اسوي؟ ابو العار طلع منها. ها، عوفه، يلا عوفه. طيب، ايش بيه الفوج؟ تقول فوج، ها، قصدك فوج يشهدون لك؟ طبعا. طبعا. وانا اعطيك ال group مالنا اللي بجماعتي. حدود 40 واحد هم بنفس ال group. هم كلهم موجودين على ال group كلهم. صح، زين، احنا منين كان عندنا بالفوج واحد اسمه محمد جاسم السيمر سمير؟ ما عندنا هذا الحكي. يعني عجيبة، هذا يعني الاخ انور الحمداني سنة من السنين طلع هذا الاسم وهاي العالم كلبت به. هسه لو تقلب كل الاسماء، ما عندنا بالفوج كان واحد اسمه محمد جاسم سمير نهائيا. اول شيء انا كنت بالقلم بداية. صح، ادري بيه. ما عندنا هيك اسم. ايه، وهاي صورتي، يعني لا يقول انا صورتي وما ادري شنو، هاي هم وزارة التخطيط. على التخطيط. فوق الجسر، فوق الجسر. نعم، هسه هي مو هاي، حتى انت بالسياره، هسه انا عندي بالفيديو راح اطلعها، وانت بالسيارة واقف ليه ولا موجود انت، يعني هي مال الفوج الثالث هاي. هي ما تفوت ثالث. إيه. ما عندنا صور غيرها. إيه صح. ماكو، يعني هذا واحد يسولف. انا والله هي مالتي يعني، وعندي كانت بس ما ادري وين راحت، مال 8 شباط ومال سندات قادسية صدام. وعندي مال الطلعة مال لبنان. طبعوها بلبنان، هاي طبعوها بلبنان، دزوها لي من لبنان. بالبريد. دز لي صورتي انا الك، شايل بندقية انت. ايه. اي، قال لي ذني مالات صلاح، قلت له عم احنا صلاح احنا نشهد له يعني. انا عندي بعد صوره وانا لابس بيريه، يعني تشبه الصورة ذيك بالضبط. يعني مو قبل انا شنو؟ هذا هي هاي فخر. لا لا، يعني ذكرى، هي ما بيها شيء، ما بيها لا ذي ولا هاي، بس هي صورة شهيرة، وهاي الناس قام ياهل يجي يسرقها، كل ياهو اللي يقول ياهو اللي يشبه قرايبه قال مالتي، بينما هو فاتهم فد شيء يعني من المنسوبية عائدية الفيديو للفوج الثالث، واحنا ما عندنا هيك اسم بالفوج الثالث، محمد جاسم اسماعيل ما عندنا، هذا الرجل كذاب يعني. إيه طبعا كذاب. اكيد. صحيح. انا راح ادزك صور مالتي اللي شايل بندقية هيك، فسحة من الارض، وانت شوف شلون. اي والله، دز لي اياهن حتى ننشرهن للناس اللي تريد تفتهم الحقيقه، اكو ناس ما تريد تفتهم الحقيقة. صح. اي، بينما نريد يفتهم الحقيقة احنا نقدم الحقيقة. هي هاي الصورة عائدي تابعه للاخ صلاح عبد القادر، احد ابطال فوج الثالث. صلاح محمد عبد القادر. لا، صلاح محمد عبد القادر، العفو، صلاح محمد عبد القادر احد ابطال فوج الثالث، والصورة انوخذت اثناء عوده الفوج الثالث التابع للواء الحرس الجمهوري، اثناء عودته من معركة سيف سعد، وهاي الصورة تم التقاطها بالقرب من وزارة التخطيط، على جسر وزارة التخطيط اللي يعبر من باب الشرق. التخطيط. نعم، اي، يعني الجسر اللي يعبر من باب الشرق من المطعم التركي الى الجهة الثانية. ايه. التخطيط. التخطيط يصير على اليسرى. نعم صح، اما كل واحد يدعي يقول مالتي هذا شأنه، احنا اللي علينا نوضح الحقائق ونقول المن عائدية هاي الصورة. هذا الاخ اللي تشوفوه هو صاحب الصورة الحقيقي، احد ابطال فوج الثالث، الحرس الجمهوري كان، بعدين صار. الفوج الثالث هو اللواء الثالث، قوات خاصة. اي. نعم. نعم. اي، هاي هي حجينا، بس دز الصور. ان شاء الله صار. دز الصور حتى ارفقهن ويا الفيديو. صار صار. اي، وانا انت لا تخابرني، لا تسال، لا كذا. انا مرتين دزيت عليك ودزيت لك مال سندات هم. مال من؟ سندات خاصية صدام. اي. صورتي بيها كان. نعم. اي. دي يلا هسه دز لي، دز لي الصور ذني. ان شاء الله، اي. دز لي يعني حبيبي. صار استاذ، صار. وانا ممنون، اشكرك جدا. انا ممنون. لا بالعكس، انا اشكرك جدا والله يحفظك ويطول عمرك ان شاء الله. شكرا يا قلب. انت تطلع الحقائق من الزرف الحايل. الله يحفظك ويسلمك. لا، هذا واجب، واجب يعني واجبنا. العالم الله يسلمك. خلصنا عمرنا مخدوعين، يعني من ذاك الزمن الناس تعودوها على الكذب، ولحد الان قام ياهل يجي يطلع يكذب عليهم ويقدم لهم، يجي يلزق هاي بهاي ويمشيها. صحيح. اي، الحمد لله ما طول انت موجود والخيرين موجودين وبعدنا عايشين، احنا نحاول نصلح اللي نصلحه. اي، عافية عليك، عافية عليك استاذ سليم. شو تسوي لعد؟ الله يحفظك ويسلمك. بعدك تدخن؟ اي والله. والله اعطيك جزارة. انا عندي جاي للبصره. صدق؟ والله انا وياي ولد ضابط، لازم اشوفك وامر بيك. مية هلا بيك. لازم اشوفك، من اوصل اخابرك، من اوصل هناك اخابرك. ان شاء الله، ان شاء الله. الله يحفظك. حياك.